اتبارك الله على العريس، خلى حتى التالي د الفيديو تبقى نص ثانية. قال ليها المدام شربتي دواك؟ لا مازال ما شرباتوش، حيت قال ليها الطبيب حتى تاخدي معلقه ديال البزار كبيرة وعاد تشربي دواك. علاش انت ما عارفش هاد القضية هادي؟ وقال لنا خوتي الواعره كاع اللي محمد سمح لينا، ها العار، ها العار ديال الصحيحة الا ما تهلاو غير في داك المحمى اللي حداكم. المحمات قالوا لك لا حنا ما كناكلوش البزار، حنا البزار ما كناكلوش، تهلاو غير في المحمى اللي عندكم، راكم كتسببوا ليها في واحد العملية ديال المرارة قريبا عاجلا غير اجلا. خوتي العزاز، اما واحد المراسل ديال الجزيرة كيدير يديه على خراربو ويقول لنا الشعوب العربية، اش داك لشي شعوب؟ خليك غير مع ديك الكتلة الهامده اللي حداك، اللي الناس كاع كنشوفوهم جالسين وحنا كنشوفوها بحال شي كورة جالسة فوق السداري، ها راسها رجليها ناري. بدات هي الاولى خوتي الفريت باقي الزيت ديالو كيغلي فيه، حشات جوج فمها بشوية. مالكي الشغال جالسة في الماكلة باديه انت الاولى، هاد البزار ما دار لك حرقه، ما دار لك سده ديال الشهية، ما دار لك والو. قال لي الحادقه ديالي الطياب هو البزار، صافي بقاو تلوحوا البزار ولوحوا عليه الماء وقرقبوا. لاش كدير؟ قال لك صله الرحم كلشي تجمع، هاد صله الرحم ما لقات تجمع على داك الفلوسه، ديك الدجاجة في قاع الطاوه فيها رابعه وفوق منها 6 كيلو ديال العطريه. شتقتونا في العطريه، كرهتونا في الطياب، كرهتونا في الدجاج، كرهتونا فيكم. اما واحد ربيعة العدوية نهار مسولفه لينا ونهار مغطيه لينا شعرها، ما شديناك حتى على دين، كل نهار ورزقو. سلام الله عليكم المتابعين ديالي العزاز، فيديو جديد نهار جديد كيف العادة، اللي كنتمنى دائما يلقاكم في صحة جيدة وتمام الرزق. خوتي العزاز عافاكم لايكاتكم، لايكيو ليا la vidéo فضلا وليس امر، الله يسهل اموركم في هاد العواشر ويفتح بيبان الخير في وجهكم، كذلك تعاليقكم الزوينة، بارطاجكم، اشتراكاتكم. اللي عاد كيلتحق بالقناة ديالي والله يرحم لكم الوالدين ويفتح لكم بيبان الخير في وجهكم ووجهنا كذلك. ندخلوا خوتي لفوسط الكوكوط اللي فيها عرام ديال العطريه. خوتي العزاز 36 قناة من نفس العائلة، كلشي كيطيب، كلشي حال الكوكوطو كيتكتك في البصله، تكتك يا ما تكتك، الثومه، القزبور، الملحة، العطريه، كاس الزيت، كاس د الماء، بق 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 بق، سد الصفاره، حل الدجاجة سخفانه، الفريت حتى هو عيان، الزيتون اخوتي كله سخفان فوق بطاطا. واش ما كاينه زنقه تخرجوا ليها؟ كاين غير الكوكوط، كان غير الطياب. تخرج من عند هاد العائلة تقول يا ربما نمشي عند العائلة الاخرى نفرح، نلقاهم دايرين شي فلوغات، شي soin visage، شي جلسه في شي restaurant نيت سيدي نعم سيدي ديال ال top ديال ال top، فلوس داخله خوتي هما محشيين كيعلفو كيوردو كينعسو، والطواليط بالنوبه. ولا هاد الدار كبيسو كبيسو. انا بغيت غير نقول لولادو message، ها عار الله، عطيو لباكم شي نصيحة، راه شرفوه تر. واش هاد القصاير كل ليلة في التيك توك مع بنات العشرينات؟ راه هادشي سفلتو. واش غير استحليتو الماكلة والقص، ما كتعرفوش واحد اش كيدير الاخر، حتى واحد ما عارف على الاخر شي حاجة، كلشي داير شغال. خوتي العزاز، انا بغيت نقول لهاد الاسرة هادي، واش تعطيونا العنوان ديال داركم نجيو نخرجوكم شوية تساراو، الا ما قديتوش تهبطوا مع الدروج وفيكم بوز اللوم نجيو نخرجوكم ونجيبوا لكم الكرارس. خلا مولا اللي تهرسها الكرارس. هذيك طوطو الا ما قداتش تخرج لكم ولا عكزانه ولا فنيانه، لوحوها غير من الشرجم وتعرضوا ليها لتحت، ماشي مشكل. المهم غير خرجوا ديك العروسة طرف فيها الشمس تحمر شوية، راه ولا لونها بحال الحيط. السيدة عرفتي شنو مخلوعه، غير كتشوف البصله كتشلط كتقول عاوتاني المراقي، كل ليلة المراقي، كل نهار المراقي. اما واحد نص بلاصة عرفتي شنو؟ البيانه، وكاتي كتشلط لك البصله بحال شي مرا ضيف الزمان وراده. هاي لقيتي داك الموس ماضي ولقيتي البصله عندكم دايرة 10 ريال، ايوا وكلسي تشلض يا ما عندك لين. الضيف اللي جا خوتي كتوكلوا البزار وكتصيفطوا بمعيتو فيها الحرقة فيها حبوبه، اللي جا كتصيفطوا بمعيتو فيها حبوبه فيها 13 سنتيمتر، ما كيوليش يدور عليهم. قالت لهم طوطونا اللي جا عندي مرحبا به، انت جيه اللي من جهتك ولا تقرعه من الفريت كليتيها كلها، هما مازالين كيجيبوا الزيتون انت كليتي الفريت، ملي غيجيبوا البطاطا يلقاوك فرستي الدجاجة. انت غير مولات الدار بديتي انت الاولى، مع دركي خمرتي وخترتي كرشك ولا طايحة فوق الزربيه، هزيها بشي صمطه ولا شوفي اش غديري ليها. قال لك السيدة مرحبا باللي جا عندي، اللي جا عندك راه خصو عقل، اللي جا عندك انت خصو عقل. كتجلسي في الطبلة انت الاولى كتاكلي ما كياكل الطبل نهار العيد، في حين انك تكوني لابسه شي سبرديله ومنين يحطوا الماكلة يسدوا عليك في شي بيت 6 ايام ما تخرجي، ولا خرجتي تاكلي العصا على رجليك. هادشي اللي كيبان ليا، حيت كثرتي الماكلة، كثرتي القص، كثرتي الخبز، كثرتي العجائن والبطاطيس، تا وليتي كتمشي وطيحي، كتمشي وطيحي، ما بقيتيش بحال العيالات. نار يا خوتي. اما واحد كبيتو كبيتو هي كتهز الفريت وهو كيخزر فيها كيقول تفو شنو واخدانا، مرا غليظة ومازال كتزيد تاكل البطاطا، فين باغا توصلي بشحومك ولحومك؟ خوتي العزاز. اما واحد بوسنينات اللي دار live اخوتي قالوها لي غير المتابعين ديالي، قال لك كيبوس يد مرتو وناض باه عطاه العصا. واحد قول ليه يعطيك العصا حيت ما خدام ما ردام، خصك ماشي تاكل غير العصا، خصو يدير لك الهايه وفواطه ويزيدك تغسل الماعن وتخلي داك المراة مسكينه تشد راحة الله، ما موحمه في خاطرها ما جالسة في خاطرها، ديما عليها الجوقه. اما واحد الفواطه خوتي ديما ملويه، عرفتي بحال داك بنادم اللي مهرس اخوتي مسنسولو، رابطاها على صدرها على كرشها على نصها على فخاضها، المهم مقمطه اخوتي بحال الدري ديال 6 شهور، ديما مسكينه جالسة محزمه لابسه الكيطمه كيبان ليها غير القب، كتبانش الكيطمه، القب اللي بان ليا انا، وعنقها خارج من القب. ناري على الجويجه د النحس، ناري على راجل د الويل جالس كيقول واش شربتي دواك، حداكا غير في الوحاله والولاده والحماله، وانت ما قادر تشري حتى تقشيره. كيطمه مشرينا على عائلتها لابساها مسكينه، دجاجه وكان ما جاش الضيف والله لا كلاتها. شنو هاد المصيبة الكحله، شنو هاد الجويجه الزلط، جالس غير مول الكاميرا بدعاد الحادقات ديالي العطريه هي كلشي، حنا كناكلوا العطريه. معذركم تكلختوا باب الدار ما بقيتوش كتعقلوا عليها، باب الدار ما كتمشيولاش تخرجوا تشموا غير الهوا. انت راجل دابا اللي جالس بين العيالات، قال لك العطر جداك انت شي عطريه، سير شوف شي سيمة مرونها، شي مرطوب، شي حرش، شي دار جيب فلوس بني مصيبة كحلة خدم فيها. انت غير تابعها من اللوريه كتقول شكوى الله العالي تعالى اللي صادفني مع هاد القمقوم اللي كيغسل شتي سنانو غير جالس مورايا كيتابعني بكاميرتو ويتخلص. هادي رجله؟ واش هادي رجله؟ غير هذا جاي عندي نطيب له، الاخر جاي عندي نترد له، الاخر وانتم دايرين فيديوهات ومطلعين الادساس وكتضحكوا على الكوانب. الناس ملات كوزينتكم، الجليج الخضر عدفوه، اما نص بلاصة حتى هي طلعت لهم في الراس بديك الفهامه الخاويه. انا جاتني العطريه مخضره ماشي دجاج. نقصوا شوية من العطريه راكم عيقتوا. حتى اللي جا عندكم كيمشي مريض مهلوك من عندكم للسبيطار نيشان. خوتي العزاز، ما بانش لكم هذا المحتوى الممل، القهره ماشي المحتوى. انا بانت ليا القهره. حل كاميرتك في الجليج الخضر، الشعاع اخوتي د الخضور، عمري ما شفت انا جليج خضر والكوكوط والموس والبانيو فيه الماء فيه جوج بصلات ونص بلاصة كتشلط. صافي الناس وصلت للقمر، الناس شراو الطوموبيلات هما غير عماماتكم كيخرجوا كيتساراو، نتوما ما تتخرجوش. المتابع حتى هو قنط معاكم، قال لكم هاد رمضان الا مشيتو في نفس ال rythme قسما بالله تيديزابوناو. داك 100 K غتبقاو تلقاوها 1 K، وشو واش حتى داك الواحد غادي تلقاوه، حيت راهم الناس طابت. جبت طيبتو الدجاج العالم كلشي طيبتوه، جات العروسة عاود بديتو معاها à zéro، جبتو العروسة بدلوا المحتوى، ديروا الجديد وما يفيد. صافي جبتو هاد الصفريطه مسكينه، صافي بديتو تخدموا بها، زادت صفارت وشرفت بلا وقت. اخوتي حتى لهنا كينتهي la vidéo ديالي، كنتمنى تشاهدوا الى الاخير والى فيديو قادم باذن الله تعالى.